سلم غزة وأهلها يا رحيم. اللهم احفظ غزة بعينك التي لا تنام. اللهم إنا نستودعك غزة وأهلها وأرضها ومن عليها يا رب العالمين. اللهم سخر لهم ملائكة السماء وجنود الأرض ومن عليها. اللهم أيدهم واربط على قلوبهم. اللهم احفظهم واجعل لهم من كل ضيق مخرجا. اللهم إنا لا نملك لغزة إلا الدعاء